السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة. نتمنى يا رب تكونوا كلكم بخير وعلى خير، احوالكم واموركم يا رب مزيانه. فيديو جديد ووصفه جديدة بطبيعة الحال. قبل ما نبداو la vidéo ديالنا كنبغي نشكركم بزاف على الدعم ديالكم وعلى التفاعل ديالكم، وكنقول للناس الجداد مرحبا بكم عندنا في القناة، وكذلك الناس اللي ديما معايا كنجدد ترحب بكم. اليوم غنطلبكم واحد الطلب قبل ما نبداو الوصفة ديالنا. البنات نبغيكم تطلعوا لي هذا الفيديو باش نرجع حتى انا نحط لكم كل نهار كما كنت من قبل. نتمنى تشجعوني ونشوف هذا الفيديو طلع. قبل ما نبداو كنت غادا للحمام، قلت نصور لكم واحد الوصفة كنديرها لشعري، شي حاجة اللي طوب واكيد غادي تنفعكم كاملين. واحد الوصفة اللي مكوناتها غنية بزاف. نخليكم مع المقادير. هنا البنات غادي نبدا l'étape الاولى. كناخذ هنا البصله كنقردها بقشورها، نتوما كذلك كنخليهم بالقشور ديالهم، والقرنفل وازير. هاد المكونات غادي نديرهم في هاد الكاسرونه وغنديروا عليهم الماء. جات الماء جات جوج كيسان كبار على حسب نتوما شحال ديال الخليط غتصايبوا، وغنردهم فوق البوطه نخليهم 10 دقائق حتى الفوق حتى يطلقوا مزيان. عاد غادي نبداو الوصفة ديالنا. واحد الريحة كطلع منهم يا سلام. بغيتو تزيدوا الزعتر زيدوا، انا غير ما متوفرش عندي حاليا في الدار، حتى هو زوين. صافي من بعد كيغلاو كنخلي هذا الخليط حتى كيبرد كما غادي تشوفوا معايا، وغادي نصفيه في كاس ديال المولينيكس. كما قلت لكم على حسب واش شخص واحد غيدير الوصفة ولا جوج اشخاص. بالنسبة لي انا جوج كيسان ديال الماء درتهم وشاط ليا الخليط. من بعد هنا صفيت الخليط وغادي نضيف ورق الصدر. هنا البنات دايرة ورق الصدر مع الريحان مطحونين، يعني صايبتهم على يدي، جبتهم نقيتهم ديتهم للعطار طحنوهم ليا. غديروا على حسب الكمية اللي بغيتوها. انا درت 3 المعالق ونص، ولكن 3 المعالق عامرين، وجاني هادشي الخليط من بعد كتير. وغنضيف عليهم بيضة بحكم كنعرفوا ورق الصدر كينشف لينا، ولكن انا كندير هاد ورق الصدر حيت كيكثر الشعر وكيدير ديك الكثافة وكينوض لينا الزغبه. انا راه بغيت نعالج الفروه ديالي من الداخل. هنا غادي ندير الزيت اللي كنت صايبت معكم، الا كنتو كتعقلوا صايبت معكم واحد الزيت اللي هو رائع كنديرو في الوصفات حتى هو. غادي نخلط كلشي وغنرجع معكم. كيكون واحد القوام كريمي. علاش انا تعمدت انني نخلطو في المونينيكس؟ حيت الا خلطنا في المونينيكس ماشي هو الا خلطنا بيدينا. ملي كنخلطو في المونينيكس داك ورق الصدر كيعطينا واحد الرغوه بحال الشامبون كما كتشوفوا، كتكون فيها التعليكه. الا خلطنا عادي ما كيكون والو. بالنسبة لهاد الماسك البنات مرة في السيمانة، الا قديتو جوج مرات في السيمانة في ظرف شهر غتشوفي الخلفة في شعرك البنات. وهذا تحدي مني ليكم، الا داومتي جوج مرات في الشهر، جوج مرات في السيمانة لمدة شهر، ديك الساعة قولي لي راه ما نطش لي الخلفة وشعري ما تقواش وشعري تحسن ليا. غا هو الرطوبيه ما هضرتش عليها في هذا الماسك بتاتا، حيت انا عارفه ورق الصدر كينشف لينا، ولكن مع الزيوت كنغلبوا عليه. كنجيب لكم وصفات ساهلين، شي حاجة اللي تنفع، ونتمنى حتى انا تدعمونا البنات باش حتى انا les vidéos ديالي يطلعوا باش نتشجع ونحط لكم شي حاجة اللي فايته هادشي في الوعوريه. وشكرا ولا كنبغيكم كاملين.